تواجه بلادنا كورونا مثل العالم كله ولكن من الممكن منع انتشار فيروس كورونا بإجراءات بسيطة للغاية المشكلة عالمية وفي الوقت نفسه هي نضال وطني الحل هو التزام الجميع بالغوائل الأبعاد الشاطحة تحامينا وتحمي بلادنا من انتشار الفيروس يمكن منع انتشار فيروس كورونا بتطبيق أربعة هشا على النحو التالي

بينك وبين الأشخاص الذين تظهر عليهم أعراض البرد والإنفلونزا. قم بلقاء رحلتك لخارج البلاد أو تعجلها. <applause> عند عودتك من الحارس كل قضاء أربعة عشر يوما الأولى في المنزل. تأكد من تهبية الأماكن التي تتواجد فيها بشكل جيد. تنظيف الأسطح المستخدمة كمقابض الأبواب والمفاتيح الكهرباء والأحواض بالماء والمنظفات كل يوم لا تشارك أحداً في حاجاتك الشخصية كان من شافي وغيرها اغسل ملابسك بالمنظفات العادية في درجة حرارة بين 60 إلى 90 درجة مئوية تجنب الاتصال المباشر والمصافحة باليد أو الإناقة تناول <applause> الكثير من السوائل واتبع نظاما غذائيا متوازنا وانتبه إلى نمط نومك اليومي من أجل تقوية جهاز المناعي. إذا كنت تعاني من أعراض البرد والإنفلونزا فلا تكن على اتصال بالمسنين وذوي الأمراض المزمنة ولا تخرج دون ارتداء قناع طبي. إذا ظهرت عليك إعراض الحمى والسعال وضيق التنفس فقم بارتداء القناعة أو الكمامة الطبية وتوجه إلى مركز رعاية طبية قريب منك. معلومات مغلوطة شائعة بخصوص فيروس كورونا يؤكد الخبراء على أهمية الحصول على معلومات الوقاية من الفيروس من مصدرها الصحيح والابتعاد عن المعلومات الخاطئة. دعونا لا نخاطر نفعل ما نحتاجه دعونا نتبع القواعد الأربعة ضد خطايا الإصابة بفيروس كورونا انتشار الفيروس ليس أقوى من التدابير التي تتخذوها